ما شاء الله غنشوف واحد الوصفه اللي غتكون جد رائعه لينا ولوليداتنا. هي وصفه ديال البرد بامتياز اللي كتكون من مكونات جد بسيطه متوفره في كل بيت. تبعوا معايا ان شاء الله الطريقه وكذلك المراحل اللي غنديروا ان شاء الله. إذا راه وصفة سهلة وبسيطة. تبعوا معايا. هنايا غنحتاجو إن شاء الله إكليل الجبل أولا أزير. غنحتاجو شوية ديال الزعتر. من الأحسن يكون تكون زعتر جديد. هنايا كذلك كنحتاجو واحد جوج فصوص ديال الثومة ولا المهم المكونات كيبقى العبار ديال هذا كيكون عشوائي على حسب الطريقة وعلى حسب شحال بغيتو. كذلك غنحتاجو سانوج او حبة البركة. غنحتاجو كذلك اسكنجبير واحد الطريف خضر. كذلك غنحتاجو حبة ديال القرنفل وشوية ديال القرفة، عود ديال القرفة. غير لازمنا كذلك واحد الزاجة ولا واحد بواطة هكا باش نديرو هاد المكونات. من الاحسن تكون كتسد مزيان. ومن الاحسن تكون ديال الزاج. غناخدوها واول حاجه غنديروها هي نحطو هاد الازير هذا او اكليل الجبل. هو معزز للمناعه كما كتشوفوا، راه كنكتب لكم هنايا كاع الفوائد ديالو. مفيد جدا للجهاز التنفسي، كذلك معزز وطارد للجراثيم. هنا الحبات السوداء كنديرها شويه، وكندير شويه ديال داك الزعتر اللي شفتو معايا، وغندير واحد حبه ديال القرنفل شي 5 تقريبا. كاع هاد المكونات كلهم كيتوفر على مضاد للجراثيم والالتهابات، كذلك مفيدين للجهاز التنفسي ككل، بلغم كذلك كيزيدوا في الذاكره في التركيز. مفيد جدا لوليداتنا. الا ما نفعهمش في البرد ينفعهم في الذاكره في التركيز في القرايه ديالهم. ضروري تدوج لهم هذه الوصفه هذه في هذا الفصل هذا، فصل الشتاء، باش يكون الامراض بزاف والانفلونزا. كاع هاد المكونات هذو كيتوفروا على هاد المضادات ديال الفطريات ديال الالتهابات، خصوصا التهاب الاذن والحلق اللي كيتصابوا به بزاف الاطفال ديالنا في هاد الايامات هذه. كذلك مقوي المناعه، علاج للزكام، ومقوي الجهاز المناعي ككل، الجهاز التنفسي ككل، والقصبات الهوائيه. نتمنى هاد الوصفه تداوموا عليها، راه زوينه صراحه في هاد البرد. الا ما نفعتكمش ما غاديش تضركم صراحه. وهنايا كما كتشوفوا هاد الثومه هذه كنحاولوا نقبوها باش تعطي طلق في هذيك طلق في الفوائد ديالها. بالنسبه لهاد العريشات ديال الكليجبه اولا ازير، ممكن تحيدوهم. انا درتهم بالعود ديالو، كذلك الزعتر وزيتون بالعود ديالو، باش لان حتى العود كيكونوا فيه منافع. هنايا صافي كنخوي الزيت البلدي كما قلت لكم. بالنسبه لهنايا كنخوي زيت بلديه. ضروري تكون كتغطي لنا هاد المكونات هادو. كما قلت لكم خاص زاجه تكون كتغطى مزيان، ولا علبه تكون كتغطى مزيان. الا ما كتغطاش ديروا بلاستيك ولا بابي سولفيريزي وديروا عليه هاد الغطاء ديالو باش يكون ما يدخلش ليه الهواء. صافي هنايا كتشوفوا المكونات كنحاولوا يتغطاو كامل بزيت بلديه. ممكن ديروا نتوما العبار اللي بغيتو، انا كندير غير شويه هنايا. وتقدروا ملي تطلق هاد المكونات من بعد تبقى تزيدوا الزيت بلديه، يعني كتبقى كتخلط هذيك اللي ضفتو في الاخر والاخرى اللي هي منسمه وفيها دوك المكونات اللي درنا، يعني كتبقى عندكم مده طويله وممكن تستغلوها مده طويله. هنايا صافي كنزيد هذيك الزيت بلديه، خاصني نسدها مزيان ونغلقها باحكام. يعني كما قلت لكم الا ما كانش الغطاء كيتسد مزيان ديروا ليه شي بابي سولفيريزي ولا شي حاجه هكا باش تغطى مزيان، وديروه في شي بلاصه تكون مظلمه. هنايا كتخليها على الاقل 12 ساعه. من بعد كتناولوها، هي كتاخذوا واحد المعلقه صغيره في الليل قبل ما تنعسوا. ولا بغيتو تاخذوا حتى معلقه في الصباح، من الاحسن الصباح قبل ما تفطروا، باش تحيدوا كاع داك البلغم اللي تيكون في الصباح وديك الكحه ودوك الجراثيم اللي تيكونوا في الصباح من داك الرواح وداك
ديك الكحه اللي كتكون فينا، من الاحسن تاخذوا الطا في الصباح. غير هو ردوا البال ما يضربكمش البرد على هاد الزيت البلديه، يعني خذوها وتسناو عليها واحد شويه عاد تفطروا ديك الساعات، ومن بعد شربوا الماء، ما تشربوش عليها الماء ديريكت، خليو ديك المكونات تحيد لكم كاع داك البلغم وكاع دوك الجراثيم اللي في الحلق ديالكم وفي الجهاز التنفسي ديالكم. كذلك هاد الوصفه راه مفيده للاطفال، كتحيد دوك التيتان المعويه، كتحيد وكاع دوك الجراثيم اللي تيكونوا في البطن ديالهم. هذا اخر الفيديو، في امان الله.